مرحبا بنا عندكم يا ناس الخير في l'hypermarché ارديس. اليوم ما راناش نحوسوا على الناس اللي يخدموا معنا une recette. قالوا لنا كاين نسيم تاع journal غوستو راهو هنايا يقضي، راح نتلاقاو به ونسيو نجيبوه معانا، منها نطيبو ومنها نضحكو. عاونوني برك، عاوني صالح، ما تخلينيش وحدي، يبان واعر بصح لازم نتيجيوه. هيا صح اخويا، تبعوا وين راهو كاش ماك تشوف. السلام عليكم. اوه خويا صالح، ça va؟ انا صالح، انا صالح. يا نسيم كوبي، كمل واش نديرو؟ كمل كمل normal كمل. انا من اليوم اسمي صالح. خويا نسيم ça va؟ واش راك خويا نسيم؟ ça va؟ ولا غير bien؟ لاباس. قالوا لنا بليك راك هنا، احنا نديرو émission culinaire لهنايا في l'hypermarché ارديس. قالوا لنا نسيم راهو يدور لهنايا، ما حبينا نشدو حتى واحد، بصح وشنو لازم تقسم معنا تجي دير معنا une recette في كوزينه ارديس. تجي avec plaisir، avec plaisir اخويا. قالوا لي بليك تا واعر في les négociations يا صالح، ديتني contre-pied. مسكين خويا وقبلنا و normal. صالح خوك، صالح خويا نسيم. هيا نروحوا. واش تحب تاكل؟ les pâtes. تحب les pâtes؟ oui. لو كان نديروا les pâtes bolonaises واش رايك؟ avec plaisir. هذاك la viande hachée جبتها في صواب، لا غير جبتها في صواب. OK. انت كيما انا، même انا نحب les pâtes، j'aime les pâtes، j'adore. bien. نروحوا les produits frais، نجيبوا les pâtes الخضراء ونخدموا مع خويا نسيم، نديروا une recette، نديروا اخويا نسيم une recette شابه هايلة وبنينه. خويا نسيم رانا لحقنا les rayons pâtes، on va acheter des spaghettis. صح. les spaghettis اللي نخدموهم c'est des spaghettis numérotés، c'est-à-dire باش تكون على بالك les spaghettis فيهم des dimensions. اللي تمشي مع la pâte bolognaise c'est numéro 5، كاين من 1 حتى ل 10. la moyenne يخدموا بها les pastas اللي يكونوا فيهم la sauce وتكون فيهم حاجة باش يعني t'absorber la pâte la sauce. donc c'est numéro 5. toujours تقرا le numéro تاع la pâte. la tomate اللي تخدم بها toujours تكون mûre، طايبه مليح، jamais يديرها خضرة، خضرة يديروا بها les salades، وكي تكون حمراء مليح يديروا بها les sauces، يبريباريو بها les sauces. la courgette قد ما تكون صغيرة قد ما مليحة، زوج برك باش نمدو يعني l'aspect le goût. c'est la bolognaise اللي faite à base de courgette. d'accord. دوك نروحو عند ال boucher نجيبو شوية viande hachée. صح اخويا، واش راك chef؟ ça va؟ انت bien؟ ça va؟ توزن شوية viande hachée، واحد 5 كيلو، واحد 500 غرام، واحد 500 غرام، 500 غرام. مش مناش راح تمد لي ال boucher؟ OK من la poitrine. معرفة. Oui، تهلا فينا يحبونا. merci chef، ربي يعيشك. السلام عليكم، ربي يعاونك. صح اخويا، دوك مازال نزيدو نجيبو le gruyère. صح. نروحو نجيبو ال gruyère ونروحو la caisse. اليوم ماشينا خلص ضيافنا اللي خلصوا، قلبنا لهم العقلية نيشان. هذه ما كاش. السلام عليكم. انا عندي صح، انت عندك carte fidélité خويا، انا خلص espèces. الواعره voilà هيك. هذه جات 100 مليون، زيد 50 مليون. et voilà. ساعدنا اخويا. خويا. elle est magnifique، فيها بزاف les avantages، فيها بزاف les avantages. voilà. ميرسي خويا، يعطيك الصحة. السلام عليكم. صح اخويا، ابقى على خير. انا فريناها تمتم ها. donc les préparations اللي عطيتهم لك، عندنا la tomate، عندنا الماء حطيناه يغلي من قبل باش نحطوا فيه les pâtes. les pâtes c'est 7 minutes cuisson al dente. انت كيفاش تحبهم؟ طايبين مليح ولا تحب croquants؟ طايبين مليح. طايبين مليح، donc 12 minutes. خلعتني بال geste هذا. ما تخافش، ضربني ولا رانا كاع خايفين. هيا صح. voilà، وهنايا صح نحطوه وخليوهم يحطوا وحدهم. donc هنايا نديرو شوية زيت باش ما تلصقش. الزيت لازم، زيت زيتون لازم. خاطيني انا طياب. لازم تعرف كيفاش تسلك روحك، كيفاش دير، عندي لازم نطيب. صح. L'ail تاعنا هاو كيفاش نديرو له خويا نسيم، on l'écrase، c'est une recette très facile. 4 gousses d'ail عندنا. صح. Voilà هكذا كيما راهيك نحكموهم نحطوهم في الزيت تاعنا ونخليوهم يتقلاو. Voilà، on les laisse. Bien. Ah oui، نخليوهم يتقلاو شويه، ما لازمش يتحرقوا. عندنا aussi لهنايا. على بالي تزيد تقسمها هذه ثاني. لا لا. مصباح باح باح. عندنا la courgette. نزيدو نحطوها مع l'ail تاعنا فوق النار. صح. ونزيدو نقليو. على بالك la courgette هذه très sensible في الطياب تاعها، parce que لو كان طيب وما تنحيهاش تتحرحر. D'accord. اروح شوف من الشاف. هيا روح. Voilà، وهنا نجبدو les pâtes تاعنا ونحركوهم باش ما يلصقوش. لاحق 12 minutes مازال. مازالهم بعد. Donc à chaque moment لازم نحركو la pâte تاعنا باش ما تلصقش. D'accord. كيف تعملها. وهنا نزيدو la tomate اللي هضرنا عليها من قبل، جبناها ورحيناها. عبالي ديرها هنا. نحطوها تسخن. ديرها هنا. هذه c'est la sauce اللي راح نخدموا بها ونزيدوا les épices. شوية كاوكاو. Voilà، c'est des épices très très aromatiques. دوك تشوف la différence كيفاش يولوا في صح. هنا نزيدوا لها شوية تاع ما، ما نكثروش، شوية برك تاع الماء. شي يقولوا ما تعقدش ولا؟ Voilà، باش نعطيو لها شوية l'espace de cuisson تاعها. صح. هاك تشوف كيفاش شغلات. نحكموا la viande hachée تاعنا. Oui. ونحطوها carrément لداخل. فوقها هكذا. Voilà فوقها، ونبداو نحلو فيها في la sauce. انا بالي دير شغل les boulettes ولا؟ Non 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 non. D'accord. Carrément هكذا، ونبداو نمشيو فيها وهي راهي طيب en même temps elle est en train d'absorber، تشرب المرقه اللي راهيك محطوطة فيها. Voilà، شفت كيفاش تبدا elle absorbe en même temps راهي طيب، en même temps elle absorbe la pâte. وهنايا نحكموا ال gruyère تاعنا. Oui. ارواح. نحولوا هاد الجهة هادية اللي فيها la cire ولا شمع. Et on commence à râper le fromage تاعنا. تعرف ترابي خويا؟ Râpe. هيا ابدا ترابي. اعطيني نشد لك. شد ورابي. En même temps انايا نخدم. راك هايل كاع والله. هيا نشد لك ال relais شوية. راك شد فيها ال relais. Rapide انت. جيب الميكرو تاعي. نزيدو كلها. هادي c'est bon طابت. طابت و même هادي طابت طفينا لها. Donc هنايا حاجة la plus importante اللي لازم تعرفها c'est la préparation تاع ال finale. Les pâtes on les sert jamais blancs quand il s'agit de sauce، يعني كي تكون فيهم une sauce jamais on les mange on les consomme يعني بيوضا، لازم يدخلوا في la sauce، ولا سربيناهم بيوضا c'est pour les manger ainsi. Donc تحكم voilà et tu prends le mélange تاعك وين là où il y a une sauce et tu commences à verser une moitié. وتبدا تخلط. تخلط. تزيد تحكم le fromage râpé تاني وتزيد ترابي لهم carrément du fromage. Voilà. Et tu mélanges toujours tes ingrédients. صح. Le temps حنا نكملو نوجدوها، انت روح ريح ملهيها. Je vais vous dresser une table et une assiette comme au restaurant باش تاكل لازم. راك تاني خلصتها صاحبي. كيفاه؟ الله يحفظك. Voilà. ربي يعيشك خويا نسيم، سطالي راني معاك. صح. الله يحفظك خويا، c'était un plaisir. الله يخليك. امين. شد لك انايا pour commencer à déguster. خويا goûte. نبداو. ابدا خويا. ما تهضرش معاني خدام. ما نهضرش معاك. كل normal normal normal، شغلك في الدار. Normal normal. هكذا ياكلوا les pâtes normal، c'est convivial. و goûte avec مع la sauce bolognaise هي الصح. Voilà. Magnifique. صحتك خو. صحتك خو، صحتك. جبناك شقيناك نحينا لك من وقتك، ما خلوكش تروح بيديك فارغين. C'est la moindre des choses تخلص انت الفطور، طمعنا فيك معليش. يعطيك الصحة. ما خلوكش تروح بيديك فارغين، كاين un cadeau اللي رانا رايحين نعطيوه لك، مهدى من عند l'hypermarché ارديس، من عند فيليب. C'est un robot multifonction اللي به راح تتعلم طيب ولا تمدو تهديه للام ولا للاخت ولا كيما حبيت. وانا نقول لك ربي يخليك، الله يكثر خيرك يا امين وبارك الله فيك، وتحية المقارون، تحية المقارون. الله يحفظك. Voilà خويا، هاهوك. C'était un plaisir يا خويا de partager avec toi ال plateau، والله من صميم القلب. ما تنساش اني الدعوة راهي محلولة لي انا عندكم انتوما، نجي ناسيستي les tournages تاعكم تاع le duo، ça fera un grand plaisir. المهم ابقى cool انتوما يا ناس الخير، خليكم معنا ما تروحوش، ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم في l'hypermarché ارديس. الحاجة دعينا بالخير، دعينا بالخير ودعينا بالخير. سلام.